السلام عليكم، شكرا لكل الشباب الدعمونا بلايك وتعليق. هناك الكثير من الأخطار في عالمنا تحيط بالبشر، منها أخطار طبيعية أو أخطار حيوانية أو أخطار من البشر نفسه. قصتنا اليوم تتكلم عن حيوان هو أكثر عدوانية وشراسة في حياته، لكن عندما يموت هذا الحيوان يصبح أكثر عدوانية أو شراسة للإنسان. وبدأت الحكومات الدولية تستخدم رقابة كلش شديدة على هذا الحيوان وتتأكد بأن ما يوصل للإيد الإنسان. بدأ يدخل بهواي فروع، وكل هذه الفروع تكون خطر على الإنسان. يعد الضبع من أشرس الحيوانات المفترسة، لكن لم يعد افتراسه الشيء الخطير الوحيد. هناك عدة طرق أخطر من افتراسه. هناك عدة دول الشرطة هي تشرف على قتل الضبع ودفنه وتمنع الوصول إليه وتحرص على حمايته، وهذا لم يأتي من الفراغ، بل هناك عدة أسباب تجعل هذه الدول تتصرف مع هذا الحيوان هذا التصرف. سوف نعدد لكم هذه الأسباب. يتم استخراج من عصارة مخ الضبع الترياق أو الإكسير، وهذا الترياق يؤدي إلى جنون البشر. أجزاء من مخ الضبع تستخدم في السحر الأسود، لذا فهو مطلوب من السحرة وبكثرة. قد يصل ثمن جلده إلى 50,000 دولار. فهو يستعمل في التهريب المخدرات، حيث أن أشعة الماسح الضوئي الخاصة بكاشف المخدرات في المطارات لا يخترق جلده. يطلق الضبع رائحة قوية صادرة من مخه تجعل الإنسان يتبع الرائحة دون وعي منه، وعندما يختلي به يقتله. السلام عليكم. قناة تلاوين العراق هي قناة تقوم بنشر القصص الواقعية. يمكنك مراسلتنا عبر برامج التواصل الاجتماعي التي ظهرت أسفل الشاشة، وسنقوم بنشر قصتك. قبل ذلك ادعمنا بزر لايك واشتراك لنستمر إن شاء الله.